My journey of photography بدأت when I was born in أمريكا. في بيت مامتي كورية وبابايا مصري، فهنا already كان في a mixture of culture. So أنا هنا بدأت أشوف the stories of the people. هو أكتر حاجة بعرف الculture، بعرف ال essence of living في اللوكيشن اللي كنت عايش فيه. In my childhood كان كل صحابي كان كل واحد فيهم عندهم بيت مختلف عن التاني. pictures محطوطة في الصور في البيت من backgrounds مختلفة جدا، فاداني حتة ال drive of curiosity اللي هو ازاي عايز I'm very interested، عايز اخش البيت، عايز اعرف اكتر عن ال backgrounds بتاعت each individual، من بيت من Asia from Africa to South America. فبالنسبة لي ده ال drive اللي خليني احب ال getting people's inspiration و people's background. أنا جيت مصر ما كنتش عارف أتكلم ولا كلمة عربي، كان في culture shock كبير جدا بالنسبة لي. my character اتغيرت خالص، ما كنتش عارف أعمل any نوع من الكوميونيكيشن مع الناس، فخلاني أبقى شخص بطبيعة كسوف قوي، ما كنتش عارف أتجاوب خالص مع اللي حواليا. so بدأت أطلع الإكسبريشن بتاعتي أو طريقة الانترست بتاعتي through art، هو more of photography وأكتر كمان outdoors. I started to seek أكتر في traveling around the world. I love outdoors, climbing mountains. I love surfing. I love hiking. فدي كان أكتر حاجة بالنسبة لي، كان أقدر أطلع my expressions أو communicate myself through my lens and through people around me. أحمد كده عمل كده. That's how I developed my travel and lifestyle photography. The process itself، بتسافر من مكان لمكان، تتعرف على ناس جديدة، تتعرف على الأكل الجديد، تتعرف على الشخصيات في كل أنحاء العالم. فده خلاني I love what I do and I love photography and other express many different aspects from lifestyle to travel photography. بدأت أصور اسكندرية which is my hometown. عملت فيديو صغير جدا و it went really well. خدت positive feedback من صحابي وحواليا so much great positive energy. فده خلاني احط نفسي ازاي اصور مصر بالكامل من اول سيوة لغاية أسوان لغاية سينا all over Egypt. فبدأت بروجكتس حاجة اسمها Egypt HD، هي time lapse photography. فخليني اشوف مصر بطريقه مختلفه تماما. ما انا كان عندي مشكله ان ما كانش عندي communication skills في الاول، بدات دلوقتي عندي good communication skills، فبدات اشوف البلد دي بطريقه مختلفه تماما. لما بروح مكان زي سيوه واتعرف على الناس اللي هناك، my perspective اتغيرت تماما. my journey بدات مع البدو او مع الترايبز اللي هناك، مع اللاندسكيبس الموجوده في سيوه، في الصحراء، في الجرينري. بعد كده هنا الجيرني بدات one by one اتعرف على الناس اكتر، يعني باجي اخش بيوت الناس او اخش بيوت الناس الكبار اللي في البلد. بدات اعرف the stories بقى اللي هي which goes back to my origin، اللي هي لما كنت مولود في امريكا، اللي هي origins of the people. The passion of getting these stories بالنسبة لي دي كانت أكتر حاجة very personal. دي خلتني أنا I love photography. That's how I love to communicate مع people. كل فريم أنا باخده فيها story من وراها. ال connection between أنا والsubject هي دي ال secret بتاعت الريسبي بتاعت how to get the perfect portrait. For example عندي صورة بتاعت أحمد فرة اللي هو ماسك التمساح في النوبة. الاكسبريشن بتاع وشه وماسك تمساح is something حاجة مش بشوفها كل يوم، بس الكوميونيكيشن البيكتشر بتاعت الصورة نفسها how can I tell the story بتاعتها، ازاي كان في connection ما بين الراجل مع تمساح، وقصته هو نفسه عن الراجل نفسه، هو قد ايه كان very passionate ان هو يبقى شخص معين in his life. ف all these pictures بحاول capture the true moment بتاعت الناس دي كلها. عايز اطلع more of the culture بتاعت المصري، عايز اطلع ال true essence بتاعت اللبس وال true essence بتاعت ال environment اللي هو عايش فيه.
that's the drive of it. That's the drive of ان انا بحب اروح اقعد الجيرني نفسها، اقعد اتكلم مع الناس، الكونكشن بيني وبينه. هي مش باخد صورة وخلاص، هي فيها more of a human element of it in the picture. With my photography أنا عايز كمان 20 to 30 years من دلوقتي الناس يشوفوا الصور بتاعتي، يشوفوا إن هي as a reference لمصر والشعب المصري. أنا as a photographer كنت بحاول أديلهم power أو أديلهم spotlight يعني يطلع their stories، share their stories around the world. أنا برضو as a travel photographer بسافر كل حتة في العالم، وانا بوري الصور دي للناس، they see their stories, they see the pictures اللي هو how they're living and the customs بتاعتهم. It shows مصر بطريقة مختلفة تماما and that's my role and that's my job. The journey itself to get these images هو ده my passion, my drive ان انا اقدر اوري الناس كلها these amazing pictures of Egypt. And this is why I shoot.